Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. في هذا الفيديو أصدقائي فهو أدريسي الناس اللي تقبلوا في شي يونيفرسيتي في لا فرنسا. الناس اللي باقي ما كيعرفوش لاشين تاعي ديال ابي ولا سلسلة لقاء مع الموجه. هذه هي لوكازيون باش انهم يدخلوا لاشين ويتابوناو فيها وكذلك يفعلوا الزر ديال الجرس باش انهم يتوصلوا بجديد الفيديوهات. هناك مجموعة ديال الفيديوهات اللي ممكن تحتاجوها وخصوصا الناس اللي بيدخلوا لفرنسا. تجيو البلاي ليست وتمشيو لإيتود اون فرانس وغتلقاو مجموعة ديال المعلومات اللي ممكن انكم تستافدوا منها. هادو هنا اذا دخلتوا لهاد البلاي ليست فغادي تلقاو مجموعة ديال Grammarly can المعلومات help you اللي write ديجا quickly and confidently, بخصوص so you never have to slow down at work. بخصوص Stay on كومبس top. فرانس. دونك ممكن انكم تجيو وتعرفوا على التجربه الشخصيه ديالي بطبيعه الحال، تابوناو وفعلوا اي حاجه ممكن تستافدوا منها. هنا هضرت على لونتروتيان كومبس فرانس وكذلك بروسيدور كومبس فرانس من دو ا زد. اول حاجه غادي نديروها اصدقائي وهي نمشيو لإيتود اون فرانس pastel.diplomatie.gov.fr. غادي نخلي لكم لو لين في الديسكريبشن ديال لا فيديو. بعد ذلك غتجيو مباشره غديروا كونيكسيون. بعد ما كتدخلوا الايميل ديالكم وكديروا المود باس ديالكم كديروا كونيكسيون. كتسناو واحد شويه كتنبات لكم هاد النافذه اللي فيها جو سوي كونديدا، يعني هنا الا كنتو ديجا حطيتو الدوسي ديالكم هنا ليسباس كومبيس فرانس فا ولا vérifier mon dossier, les établissements examinent mes candidatures, etc. etc. ملي كتجيو لهنا اصدقائي انا اول اختيار تلقيته هو من لونيفرسيتي بوردو مونتاني. دونك هنا ممكن انكم تشوفوا لي فورماسيون. هنا ديجا لقيت واحد ريفوزي ولكن ما غاديش نتسنى حيت انا لا فورماسيون اللي كتهمني هي هذه ديال l'université Bordeaux-Montaigne. وعندنا هنا تيقول لك هنا félicitations vous avez accepté dans une formation. Si vous décidez définitivement pour l'une d'entre elles, vous pouvez déjà dès à présent finaliser votre procédure en cliquant sur je suis accepté. Donc ممكن كليكيو على je suis accepté من هنا ولا نجيو لفوق هنا وكنكليكيو على je suis accepté. من بعد ما كنكليكيو على جو سوي accepté وهنا اللي فيها جو فيناليز ما بروسيدور كما كتشوفوا هنا كاينين ثلاثه ديال الاختيارات. هنا une acceptation électronique issue de l'application Études en France هي اللي غادي ندير انا. une acceptation pour un programme d'échange avec un établissement français وهنا إلا ديجا درتو شي بروغرام ديشونج فممكن انكم غتجيو غتدخلوا هنا. ولا توصلتوا بشي اكسبتاسيون بابي توصلتوا بها من شي ابليكاسيون خارج ليسباس كومبيس فرانس. دونك انا غادي نختار لكم ديريكتومون هادي وممكن نرجعوا فيما بعد ونشوفوا الاخرين. هنا ممكن كتعمر مجموعه ديال الاشياء اللي خصك ضروري تاكد منها قبل ما تفاليديها. الا تقبلت بحالي في ليسباس كومبيس فرانس ودرتي لانسكريبسيون ديالك في اسباس كومبيس فرانس فكتجي كتختار الاولى. ربما بعض المرات كتكون الثانيه هي الثالثه وبعض المرات هي الاولى. المهم فيها une acceptation électronique issue de l'application Études en France. كتكليكي عليها وبعد ذلك كدير اجوتي. ملي كدير اجوتي اصدقائي فهانت هنا تيقول لك رونتري تيعطوك لا فيل وهنا تيقول لك لاكسيون اللي خصك دير وهنا تيقول لك انريجستري. من بعد ما كدير بطبيعه الحال كدير شوازير سيت فورماسيون. دونك كتكليكي على شوازير سيت فورماسيون. هنا كيعطوك vous êtes accepté pour la formation suivante تيعطوك هنا date d'entrée هي 17/9. date limite d'arrivée autorisée هي 17/9. دونك هنا تيقول لك site d'enseignement هو بيساك domaine universitaire بيساك exonération ما كاين حتى شي exonération. هنا الى شفتوا معايا اصدقائي هنا واحد لا رومارك كومونتير ديال دو ليتابليسمون اللي خصكم ضروري انكم تردوا ليه البال. هنا vous devez confirmer votre vœu en adressant un message à l'adresse admission master Bordeaux
avant le 1er juillet afin de recevoir la lettre officielle d'admission ainsi que les dates de la procédure pour l'inscription administrative. دونك هنا عطينكم واحد الايميل كوم كوا بانكم تقبلتوا. حنا غادي نشدو هاد لو تكست، انا هاكا كندير ليه كوبيي وغادي نحطو هنا. بعد ذلك غتجيو لتحت هنا غديروا ديريكتومون شوازير سيت فورماسيون. طلعت لكم ديجا هي اختاريناها وكندير هنا انغيستري. Une acceptation électronique reçue dans l'application Études en France ياك كتجيو لهنا كتأكدوا بأن كل شيء مقاد عندكم، يعني كاع الحوايج اللي درتوهم خصكم ضروري انكم تأكدوا منهم. بغيت تموديفي ولا بغيت دير شي حاجه ولا بغيت دير سوبريمي فغتجي دير سوبريمي هنا، بغيت دير موديفي غتموديفي لو شوا ديالك. هنا كدير je saisis mes informations personnelles. Je vérifie que mon dossier, je vérifie que tout est complet et je confirme. دونك هنا غادي نتاكدوا حنايا باقي شي حاجه ما متاكدين منها. هنا ما سيتوياسيون بيرسونيل اكطويل هذا فاليدي تاتا كلشي هنا فاليدي عندنا. بعد ذلك كنجيو لهنا ليطاب الاخرى هي هادي، كنتاكدوا من بان كلشي مقاد هو هذاك، وكنجيو هنا جي بيان relu mon dossier et je certifie l'exactitude des informations qu'il contient. تنقولوا بان لي زانفورماسيون اللي حطيت راه هما كلشي داكشي، وكنديروا هنا جو confirme mon choix définitif auprès de l'espace Campus France. Là tu dis attention, après soumission de votre dossier, vous ne pourrez plus le modifier. Êtes-vous sûr de vouloir soumettre votre dossier? كدير oui. Donc, votre dossier a bien été soumis auprès de votre espace Campus France. Merci de reconnecter régulièrement pour suivre l'avancement de votre dossier. Vous recevrez des informations de suivi sur votre messagerie personnelle. Donc, on a la soumission ديال le choix ديالنا. إلا رجعنا جو سوي اكسبتي فغادي نلقاو واحد الانفورماسيون اللي كتخبرنا بان خصنا نتسناو لا فاليداسيون ديال الدوسي ديالنا. هانتوما ملي كنمشيو لهنا جو سوي اكسبتي ليسباس كومبيس فرانس فيريفي مون دوسي، دونك غادي تاكدوا من لي زانفورماسيون كامل اللي دخلتي هنا بروسيدور ايتترا ايتترا. دونك اصدقائي هادشي اللي كاين في هاد لا فيديو. عندكم شي كيستيون ولا شي حاجه بغيتو تفهموها بخصوص كومبيس فرانس فدائما وابدا قناه سلسله لقاء مع المجري سعيد العبيوي فهي راه الاشاره ديالكم. القناه ديالنا هي هادي، دونك ممكن ترجعوا لها في اي وقت. دونك حطيت لحد الساعه 5 ديال الفيديوهات، وهذا الفيديو اللي جاي دابا هو الفيديو السادس. دونك ممكن تكتشفوا مجموعه ديال الاشياء بخصوص هاد لاشين. ابيانتو اصدقائي.